هلو انا حاسه انها بعيده، استني. هلو المفروض لو بتتفرج على الفيديو ده فانت دفعه 2023 2024 وبتتفرج على الفيديو في نص شهر 8 او اول شهر 9. لو بتتفرج على شهر 1 2 او 3 ربنا معاك. هدف الفيديو ده انه يبقى جايد ليك خلال ثالثه ثانوي. معظمكم دلوقتي خايف متوتر مش مصدق ان الدور جه فجاه عليه وانه بقى في ثانويه عامه، ولكن حابه اقول لك ان الموضوع مش صعب مش مستحيل، انت اللي بتقرر اذا كان سهل ولا صعب. وهقول لك في الفيديو ده ايه التيبس اند تريكس اللي تاخد بالك منها عشان تعرف تجيب اعلى مجموع. جالي اسئله كتيره قوي، جبتي كام؟ مجموعك طلع كام في الاخر؟ فانا مجموعي يا جماعه كان 96.6%، كنت علمي رياضه. مش عايزه فليكس قوي، تعالوا اقول لكم عملتها ازاي. بالنسبه لي اهم حاجه وانت بتختار المدرس هي هتبقى اونلاين ولا اوفلاين. كل واحد فيهم له شخصيه معينه، فتعالى اقول لك ازاي تختار. لو انت بتعرف تنظم وقتك، بتعرف تعمل لنفسك جدول، عايز تمشي على مزاجك وعندك حاجه بتعملها جنب ثالثه ثانوي، في حالتي انا كنت بعمل فيديوهات على السوشيال ميديا، فطبعا الاونلاين هو احسن حل ليك، ولكن لازم تكون ما بتراكمش حاجه عليك وماشي بجدول كويس، وهنتكلم عن ده. لو انت من الناس اللي بتحب حد يزن فوق دماغها وما عندكش اي مشكله تضيع شويه وقت في مواصلات رايح جاي وتعب الدروس الاوفلاين وانك تقعد تسمع حصه في سنتر في ناس كتيره قوي، يبقى طبعا الاوفلاين هو احسن حل ليك. لو انت علمي رياضه، نصيحه مهمه جدا، كل فروع الرياضه او الماث لازم تاخدهم اوفلاين، لان دي تختلف تماما عن المواد الثانيه. اول ما المدرسين يبداوا لازم تبدا معاهم عشان تقرر اذا كان فعلا المدرس ده مناسب بالنسبه لك ولا لا. طبيعي جدا المدرس يكون مناسب جدا وكل اصحابك بيفهموا منه ومبسوطين معاه وانت مش مرتاح، عشان كده لو بدات بدري هتعرف تقرر انهي مدرس مناسب ليك وايه اللي مش مناسب وتغيره بدري. ما تجيش شهر 1 أو 2 بعد ما المدرس خلص نص المنهج تبدا مع مدرس تاني. تاني حاجه هنتكلم عنها هي الجدول بتاعك. خليني اقول لك ان ثالثه ثانوي هي بمثابه مدرسه لوحدها، مش بخوفك بس بقول لك انك لازم تعمل جدول زي اللي كنت ماشي عليه في المدرسه، بمعنى ان انت اول شهر بتقعد بس بتركز انا حياتي ماشيه ازاي. بتعمل جدول بتكتب فيه مواعيد دروس، المذاكره، مواصلاتك لو انت بتاخد دروس اوفلاين. لازم تعمل حسابك انك لو بتاخد دروس اونلاين فانت هتذاكر مع المدرس مش محتاج وقت زياده، لو بتاخد دروس اوفلاين فانت هتسيب وقت تاني غير الدرس عشان تذاكر فيه. طبيعي ان الجدول هيفشل اول اسبوع وتاني، التالت هيبدا يظبط، والرابع هتلاقي نفسك ماشي على الجدول ده لغايه ما تخلص اخر يوم امتحانات. بقول لك اول شهر تقعد تعمل الجدول بتاعك عشان انت لسه مش عارف طاقتك في المذاكره عامله ازاي، لسه مش عارف كل ماده بتاخد منك وقت قد ايه، وبالتالي الجدول بتاعك ما ينفعش حد يعمله لك، انت اللي لازم تمشي بيه مع نفسك. انا عن نفسي مع بدايه شهر 10 رجعت تاني اعمل فيديوهات على النت، وكنت بعمل 3 فيديوهات في الاسبوع لان كان عندي جابس معروفه في الجدول. انت كمان لازم اول شهر تسيب كل حاجه وتركز في المذاكره، وانس انك عملت الجدول هتعرف وقتك ماشي ازاي ال11 شهر الجايين، ولو عايز تضيف اي حاجه جنب المذاكره هتلاقي لها مكان. اخترت المدرسين، عملت الجدول، مبروك شهر 10 و11 و12، بس بتبدا تتاقلم على فكره الامتحانات بتاعه الدروس، المدرسين بيشرحوا ازاي الحصص، ودايما المدرسين بيبداوا بالدروس السهله فما يبقاش فيهم اي مشكله. بفرض انك بدات من الاول مع المدرسين واخترت المدرسين اللي انت مرتاح معاهم، شهر 1 2 3 هي شهور سهله جدا ما فيهمش اي حاجه صعبه، بالعكس انت اتعودت على الحصص على الامتحانات. يمكن كلامي يبان فيه تفاؤل مش موجود في فيديوهات كتير، لكن فعلا لو بادئ من الاول حياتك هتبقى ماشيه بسلاسه جدا. واحب اقول لك ان ثالثه ثانوي ما هي الا روتين. الشهور دي لو عندك اي حاجه بتعملها جنب الدراسه اعملها. انا عن نفسي زي ما بقول لكم كنت بعمل فيديوهات على السوشيال ميديا، ودي الحاجه الوحيده اللي كانت بتساعدني اطلع من مود المذاكره، ما كانتش بتاثر تماما على مذاكرتي. شوف اي حاجه تعملها جنب الدراسه ما تبقاش مرهقه، واهم حاجه ما تبقاش بتحط اي ضغط نفسي عليك، ودي الحاجه اللي هتخليك فعلا قادر تكمل. ممكن تقرا، تلعب رياضه، تخرج، تقابل صحابك، ايا كان الحاجه اللي انت بتعملها. اخواتي المسلمين والمسلمات، لو انت زي حالاتي وما بتعرفش تذاكر وانت صايم ومعظم دروسك اونلاين او بعد الفطار، فغالبا هتقلب يومك. اليوم بيمشي كالاتي: تصحى على الفطار، تفطر مع عيلتك وتقعد تذاكر شويه، بعدين على 11 او 12 تتفرج على حلقه مسلسل مع الناس اللي بتحبها وترجع تاني تكمل مذاكره. اهم بريك بالنسبه لي انك تقوم تتسحر وتصلي الفجر وترجع تاني تذاكر حاجه صغيره لغايه الساعه 6 او 7 الصبح، تبدا تهنج وتنام. مش عايزه ابالغ بس ده اكتر شهر ذاكرت فيه، لان كنت بعد نفسي عن كل حاجه ما عدا حلقه المسلسل. ممكن تحس شويه انك منعزل عن الناس، فلازم يبقى عندك ساعتين تقرا فيهم قران او تتفرج فيهم على المسلسل او تعمل اي حاجه. شهر 4 5 6 مش عارفه بالظبط اقول لك ايه عن الشهور دي، لكن بدات مراجعات. حاول على قد انك تشوف صحابك مره او 2 في الاسبوع. انا عن نفسي وقفت فيديوهات من اول شهر 5، ولكن المرحله دي التوتر والادرينالين بيبداوا يعلوا. فتعالى اقول لك تعمل ايه. 1 ابعد عن جروبات الفيسبوك والصياح. صاحبك اللي قرر يقسم السنه عشان فاكر انه فجاه ما بقاش جاهز، ربنا يوفقه وربنا معاه، لكن انت مش كده، انت بادئ من بدري وجاهز وبتراجع وهتقدر تكمل. 2 الحصه هتبدا تطول شويه وهيبدا الزهق عندك يزيد، لكن افتكر في الاول وفي الاخر ان دي مراجعات، يعني الكلام ده انت سمعته قبل كده، فاي حاجه تراكم عليك بسرعه الحقها، واهم حاجه ما تتوترش. 3 دلع نفسك لابعد الحدود، ما تحطش اي ضغط نفسي على نفسك، كل اعمل اللي انت عايزه، مجرد انك بتعمل حاجه بتستمتع بيها او بتفصل بيها عن المذاكره. استغل اي فرصه دلع موجوده عندك في البيت، ولو كان عندك اخ او اخت قبل كده ثالثه ثانوي فانت عارف انا اقصد ايه. 4 لازم تعرف ان الماشي عليك ماشي على غيرك، وانك عامل كل اللي عليك، ما تلومش نفسك على اي وقت عدى ما ذاكرتش فيه. 5 خد امتحانات الدروس بجد، لان دي الحاجه الوحيده اللي هتعودك على ضغطه الامتحان، وتبقى خلاص متعود على فكره انك تلم المنهج اكتر من مره، وبالتالي فتره الامتحانات تبقى اسهل بكتير. اهم حاجه بالنسبه لي
مثالي ان يبقى عندك هدف حاطه عندك على المكتب، وانك تثق ان ربنا عمره ما هيضيع تعبك. ايا كانت القصص اللي بتسمعها من بره، وايا كانت الصياح والكلام السلبي اللي ممكن يوصل لك، ارجوك ابعد عنه. مش هقول لك انها سنه زي اي سنه، لكن انت مش اقل من اي حد عدى بيها. ربنا معاكم. واكتبوا لي تحت في الكومنتس بتتفرجوا على الفيديو ده امتى وعايزين تدخلوا كليه ايه. بقول لك لما تكون في ثالثه ثانوي وما تعرفش انها تقفل يا ابني. الله جاد، الله خد، الله عري العوض. لما يقول لك ان الاكس ماينس 1 انا مش عايز اسمع. يا اخوانا قالوا العبد الله وادي العلماء اللي قدامنا بهذا الشكل. ادي شكل قدامك. لو قلت هتلم في المراجعات. عبيط عبيط اهبل. يانا انت بتضحك مستقبلك يانا. احنا هنروح واشنطن اخر كلام. انتوا امتى؟ احنا امتى هنطلع تاني؟ لا يقول لك في ثالثه مش هنسالها دقيقه. قول له ما يهمنيش ليه. يا جماعه انا عملت اول اي دي سنتر للثانويه. شت يا جماعه ده اخر يوم هذاكر فيه كالكلس في حياتي. في حياتي. ربنا طلب مننا ان احنا نتعب، ربنا طلب مننا ان احنا نعمل وكل اعماله فسيرى الله عملا وانا لا نضيع اجر من احسن عملا. ربنا اللي بيقول لك. صح ولا لا؟ قول لي بقى يا اللي بتسمعني دلوقتي، قول لي مره اتعشمت في ربنا وخيب ظنك كده. قول لي كده، قول لي مره ربنا ما وقفش جنبك فيها. قول لي ربنا مره ما وقفش ما صبرهاش معاك. قول لي مره كده ربنا خيب ظنك فيه. قول لي مره اكتب لي مره كده. فيا ريس استبشر، عايزك تتفائل. طبعا تفائل بجد، يعني عايز تفائل غير عاديه. استبشر ابشر افرح شد حيلك وربنا يكرمك ان شاء الله ويكرم معاك. ماشي؟ هتفائل باذن الله حبايبنا.